صياح كبير جدا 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 عند الزملكاوية وفرحة عارمة بحجة إن الأهلي في آخر 6 سنين من ساعة ما دخل الفار الزمالك خد 3 بطولات، والأهلي خد بقى 3 بطولات. اشهد يا عالم، اشهد يا ناس، احنا والأهلي متساويين في بطولات بعد دخول الفار. إذن الأهلي هو اللي كان بيفوز بالتحكيم. يا عار، يا مفضوح، ده لسه محمود وفا ما بريتش في وظلمه للاهلي بالفار. يا عار يا مفضوح، ده عصام عبد الفتاح كان بيقول لك احتواء الفار، احتواء التحكيم للزمالك. يا مفضوح، ده محمد عادل قال لك احنا احتوينا الفريق عشان النتيجة ما تزيدش عن كده. بس تقول مين؟ ليس على الزملكاوية حرج. سلام عليكم.